تقلقيش روحك فاطمة. فاطمة، شوفي شكون جا. فاطمة. علي، واش جابك هنا؟ جيت على جالك. رحت لدار نوارة قالوا لي راكي هنا. قلقت عليا؟ سمعت بلي عندك مشاكل جيت. حسرة على الايامات اللي جوزتهم، ما يعلم بيهم غير ربي، بس الحمد لله دوك راني مليحة. فاطمة، فاطمة، هيا احنا بداو. حالي لازم ندخل، ما تروحش تستناني، غير نكمل نجي عندي ما نحكي لك. عشيقتك.